J'espère que vous allez bien البنات. البنات، هذا اول فيديو ليا في القناة تاعي. ما تنساوش ديروا لي اشتراك وتدخلوا تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد انا ننزل فيه، وما تنساوش ديروا لي j'aime او commentaire. شباب، كيفكم البنات؟ اليوم جيت نهضر لكم على هذا le masque سكالا اللي راه داير succès بزاف كبير في tous les réseaux، sur يوتيوب، sur تيك توك. مهم هاد le masque سكالا، قلت tant que راه داير هاد ال buzz كبير، علاش ما ن utiliser ش ونجي نهضر لكم عليه. البنات، انايا قبل ما ن utiliser اي حاجة ما نقدش نجي نهضر لكم عليها غير هكا. كما راكم تشوفوا، ها هو هذا ماشي نكمله. البنات، فيه ريحه شابه كلشي. Est-ce que يعطي نتيجة كما راهم يهضروا؟ Oui، يمد نتيجة كما راهم يهضروا، ي boucler وي fixer ال bouclage. فيه بزاف تاع les couleurs، كاين هاد ال bleu، كاين الموف، كاين ال blanc، كاين ال jaune، كاين الروج. كل واحد والطريقة اولا كل واحد واسم يعطيك ال résultat. Mais لو كان نشوفو complet تاع ال bouclage، عندنا à part ال mauve اللي يخلي شعرك مسرح، mais ما utiliser تش انا les couleurs الاخرين. انا اللي نهضر لكم على هذا. البنات، هذا اللي بغات ديرة un masque فيه deux zones كما كنتو تشوفوا. هذا صح تاع الصباغه البنات، ما ديروش على يديا. قلت لكم هذا فيه deux zones، c'est-à-dire تقدري ديريه un masque كيما les masques اللي ندخلو ندوشو ولا l'après-shampoing، وتقدي ايضا ديريه ك في bouclé fixé، c'est-à-dire يدير لك ال bouclage fixé. كيما نعرفو حنايا في الصيف نديرو brushing mais ما يشدش، وفي الصيف كاع نبغو ن boucler يو شعرنا ونبغو داك ال bouclage اللي يجي fixé. Donc هذا le masque سكالا يعطي bouclage ويعطي fixé، c'est-à-dire كي ت boucler يخلي لك داك ال bouclage fixé، ما يتحركش من بلاصته. بالنسبة للبنات اللي راهم باغيين يديروه un masque، حبيبتي، قبل ما تدخلي تدوشي ديريه. تبغي ديريه un masque باش هادوك les fourches و شعرك اللي يكون محروق ومنا يرطاب شويه. تبغي تخلطيه مع كاش حاجة تخلطيه مع الزيوت ولا ديريه un masque قبل ما تدخلي دوشي. كي تدخلي دوشي، c'est bon، تغسلي وكاع. ال prix تاعه، نجو هنايا لل prix تاعه. ال prix تاعه في ال coupé والقابسه الصغيرة تجبريه 90,000، اما كيما هكا قرعه صغيرة في l'original تجبريه 250، 300، في الكبيرة تقدري تجبريه ي dépasser 500 mille. Mais في l'original كيفاش نعرفوه البنات؟ انا هذا غير coupé و essayé ته، اعطاني résultat. ما ادراك تمشي تشري l'original كيفاش غادي يعطيك résultat، غادي يعطيك résultat top du top. المهم نجو هنا للمفيد، كيفاش نعرفوه باللي هذا ال masque est-ce que original، est-ce que coupé؟ كما راكم تشوفوا هنايا le nom تاعه سكالا. اذا تحت سكالا ما تجيش هاد الكتبه، واسم تجي brésilien، brésilien، parce que كيما نعرفوا هاد الماسك هو برازيلي، باينة بلي غادي تجي تحتها برازيليا، غادي تجي تحتها برازيليا. نزيدو هنايا تحت، هنا تحت، انا مش عارفه راه يبان لكم وراه يبان، انا ما عندي مكتوب حتى حاجه. Donc هو يجي مكتوبين هنا فيه العلامات وكاع، ما يجيش كيما هكا خاوي، ما يجيش خاوي. كي نجو هنايا من الرول هادي، كما حنا نقولوا الاسماوات يجو مكتوبين بحروف باينه، وهنا سكالا تعاود تجي تحتها brésilien، تجي تحتها brésilien. هذا في ال coupé. البنات، نهضروا على خوته كما قال لك في الموف. اللي راها باغا ترطب شعرها تدير mauve. Mauve انا ما utiliser تهش، mais على حسب ما شفت في les réseaux، اللي راها باغا ترطب شعرها، ترطبه تخليه يرفرف بوحده، دير الموف. اما بقية les couleurs كاع يعطو نفس ال résultat، غير واش هو هذا يمد شعر curly، هذا يمد شعر curly، bouclé curly، c'est-à-dire يعطيك bouclage fixé curly. كون فاهمين البنات. اما اللي راها باغا. صباغه الشعر wavy wavy كيما نديروه بال lisseur اللي roulé، c'est-à-dire roulage، mais هذاك ال roulage يجي كبير، ترفدي les couleurs الاخرين، parce que les couleurs الاخرين علاش دايرينهم؟ يبوكلي لك الشعر، ماشي ما يبوكليش، mais يخلي ديك ال bouclage كشغل اللي ماشي كاع مقبوضه، ماشي كاع مبوكليه كيما الشعر ال curly. ما تجيش ديك الدويره تاع ال curlage، ما تجيش رقيقه، تجي غليظه، كيما حنا نقولوا تجي محلوله، ما يقدش يفيكسي لك داك ال bouclage اللي يجي مبلع. كون فاهميني البنات؟ اما الا راكي باغا الشعر curly، ما عليك غير تدي هاد ال bleu. المهم البنات، الفائدة تاعه انا عجبني صراحه. بالنسبة للبنات اللي هودوا البحر، بالنسبة للبنات اللي بغوا يبوكليو شعرهم، يقعد لك ال bouclage، يقعد حتى وانك تدخلي للبحر هو يفيكسي، وكي تجي تغسليه ماشي كيما هذاك اللي يبوكلي لك الشعر وكيما حنا نقولوا الشعرة تيبس. هذا ما تيبش، هذا كي تبغي تغسليه تجبري شعرك ولا مسبسب، parce que فيه تانيك خادمينه بزيوت، خادمينه بزاف صوالح، ماشي خادمينه، parce que كاين شي produits خادمينهم الاكثرية اللي fixer. ال produit اللي يكون fixé هو اللي غالب على البرودويات الاخرين اللي خادمين بيهم. toujours كي تبغوا تشرو حاجة تفيكسي، ما تشروش حاجة كيما نقولوا تكون فيها كيما ال gel، ال gel اللي يديروه الرجال للشعر، خطا، parce que toujours نجبرو les produits اللي فيكسيو اكثر من produits اللي يرطبوا الشعر. انا هذا فاش عجبني، اول استعمال ليا درته وكما حنا نقولوا ما يبسليش الشعر. طريقه الاستعمال تاعه البنات هو انك تقدري ديريه على شعر مبلل وتقدري ديريه على شعر ناشف. الشعر المبلل تنفخي شعرك او تكوني خارجه من الدوش، يعني 70% ناشف، ما تنشفيهش complet، خلي في شعرك شوية ما، mais ماشي حتى يقعد يقطر بالماء. تنشفيه حوالي 70%. كي تنشفيه تبدي ديري في شعرك، ديري قسمي شعرك كيما حنا نقولوا كيما راكي باغا، ديري brushing. OK حبيبتي، طالما انك قسمتي شعرك وكي باغا ديري brushing، طريقه الاستعمال انك تقبضي شوية من هاد le masque، ديريه في يدك وتبدي تطلعي كيما هكا، شغل تقبضي وتبدي تطلعي هاك، طلعي شعرك للسما، ترديه للجذور، طلعيه، c'est-à-dire تبقاي ديري هاك وتردي، هاك وتردي، هاك وتردي. كون فاهميني؟ المهم البنات، واللي بغات ديرة على شعر ناشف اولا كانت مقلقه، تاني كيعطيك نفس ال résultat. انا هذا فاش عجبني، عنده تقدي ديري شعر منفخ، تقدي ديري شعر ناشف، ويساعدكم بزاف عن تجربه، صدقوني البنات انه شباب بالبزاف. اللي عندها الدراهم تقد تشري في ال original، اللي ما عندهاش الدراهم تقد تشري في ال copie وعادي. انا بالنسبة للبنات هذا تلاقيته 90,000، mais ال défaut اللي فيه واسم هو c'est que انك تقدي تلقايه عند les magasins الكبار، عند les magasins الكبار باش يبيعوه لك، parce que الصغار قليل فين تجبري عندهم. pour moi حنايا في تلمسان ما يدخلناش بزاف، parce que قلبت عليه كاع الدنيا عاد باش تلاقيته، وكي يدخلوه ما يدخلوش quantité كبيره، يدخلو quantité صغيره. surtout هذا ال bleu، ال bleu قليل فين تجبريه، parce que عليه la demande بزاف. تجبريه في الغوش، تجبريه في الالوان الاخرين تاوعه، mais في هذا ال bleu قليل فين تجبريه. كما قلت لكم البنات، copie يعطيكم résultat و l'original يعطيكم résultat. بالنسبة ليا انا بغيت نتستي ال copie ونشوف. صراحة عن تجربه سييت ال copie وخرج لي ما شاء الله. اللي بغات تسيي l'original تسيي l'original وتقولي البنات في les commentaires كيفاش خرج لها، واللي سياته واتيليزاته تقولي كيفاش خرج لها في les commentaires. المهم البنات، هنايا كملنا نهاية الفيديو، وصلنا لنهاية الفيديو عفوا. ما تنساوش البنات كما قلت لكم ديروا لي j'aime وتشتركوا في القناة وتبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم هاد la vidéo، وخلوا لي commentaire شباب كيفكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. donc اللي فيه نخليكم، bye bye، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.